السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة الرئيس. خوتنا كي العادة والعوايد، واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا جديد، الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. bon نبداو بالمخده، مخده مطرحه خوتنا، معروفة هذه الله يبارك ما شاء الله، راهي معروفة مطرحه ما شاء الله، les couleurs قوة الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. راهي بشحال حسين؟ 35 للزوج خوتنا، زوج ب 35، sachet فيها زوج دير 35,000. الله يبارك شابه شابه وبالطبع ما شاء الله. رانا متواجدين في البليده ولادي يعيش حي الجواجله داخل ماشينون. بارطاجيو لنا ال live خوتنا ال maximum باش يلحق كامل les clients تاعنا. مرحبا بالجميع. زوج ب 35 المخدة. زيد المخايد خوتنا تاع 10,000 تاع مضاري في المطرح في الهبوب وفي الشبوبه كاينه كذلك، راهي كاينه بالطباعه كفاية منايا الله يبارك الله يبارك. les couleurs les modèles خوتنا، les couleurs ما شاء الله، les couleurs ما شاء الله. اللي حب ال foncé اللي حب ال clair كفاية يجي للمحل يخير احسن. الله يبارك ما شاء الله الله يبارك ما شاء الله. قوة قوة الله يبارك. 10,000 فقط خوتنا، 10,000 10,000 خوتنا. سومة الزوالي ما شاء الله، سومة الزوالي باذن الرحمن. هذه الرخامه كاين بزاف. قول والله والله هذا واش كاين؟ هذا واش كاين؟ شحال بالها؟ 150. 150 ايه 150. عندك ال rouge brique grenat وال bleu 150 شوره وزوج مخايد في الهبوب ما شاء الله. les rideaux واه les rideaux وقتهم يا الحسين. les panneaux خاوتنا وال rideau راهو كاين جديد، كاين جديد ما شاء الله. هذا 3 pièces rideau cachette صحيت deux panneaux خوتنا، deux panneaux مع ال voile قافي في الهواء، deux panneaux مع ال voile قافي في الهواء، راهم les couleurs كاع عاودوا دخلوا. شحال درنا يا حسين؟ بزاف راه عاود 290. 290,000 خوتنا، 290 290. تلايق نعاودوا نجيبوا منهم باذن الرحمن. deux panneaux وحدهم رويش، deux panneaux ب 190. ايه ام كاع فما هي مريقله مريقله. les panneaux خوتنا راهو كاين جديد خير كبير، راهو كاين جديد خير كبير خوتنا. غدوه الحد، غدوه ال repos تاعنا خوتنا، غدوه ماشي خدامين غدوه. شو الله يبارك. deux panneaux برك 190، 190 deux panneaux ب 190 قافي في الهواء خوتنا. اما très bien fini، la finition تاعو ما شاء الله. مرحبا بكم خوتنا. قلنا هذه سلعة يوم الاثنين بحول الله نبداو نبيعوا فيها. gris وال beige وال rose والكابوتشينو اللي طلعناها. 3 pièces تاعو كيف كيف؟ ايه 290. صحيت صحيت 290 3 pièces 190 deux panneaux. نروحوا لل deuxième modèle خوتنا. عاود خلاص على الحبة، هذا خلاص على الحبة ما شاء الله. فيه 1 mètre 1 mètre ال sablé هذا راهو معروف، راهو معروف الله يبارك. 150 deux panneaux خوتنا، 150 deux panneaux. الزرابه تاع الصالون غدوه ان شاء الله يكونوا كاينين. شو الله يبارك. très bien fini حسين، très bien fini الله يبارك. finition تاعو قوة. عندك الدوري كابوتشينو المارون والروز والبيج والجري كذلك. ال noir ما تخش فيه حسين، noir noir لا noir non disponible. نروحوا لهذا الموديل خوتنا، اشفوا عليها على les modèles. كاين في ال grenat، كاين في ال grenat، كاين في ال grenat. هذا deux panneaux ب 170 خوتنا. شو الله يبارك، سلعه لوز الله يبارك ما شاء الله. سومه بالطبع 170 حسين، 170 deux panneaux خوتنا. عندك ال marron صحيت البيج صحيت ال gris صحيت rose و blanc cassé مريقله مريقله جميع الالوان disponible تاع 170. هذا اللي كيما الشوره تاع 140 خوتنا. 1 mètre 1 mètre شحال حسين؟ 190. اشفاو خوتنا، اشفاو مليح على السومات احسن. شو الله يبارك، السومه وال prix كذا، السومه والموديل، السومه وال modèle. deux panneaux عندك صحيت ال rouge rouge marron noir وال gris كاع les couleurs disponibles. هذا اللي عندنا شورتو رويشات، هذا كذلك عندنا شورتو، هذا وهذا في زوج في زوج في زوج في زوج عليها حسين، في زوج marbré. هذا كذلك في ال marbré شحال دار حسين؟ زوج ب 190 خوتنا، زوج ب 190. عندك. هذه bleu pétrole رويشه. bleu pétrole هذه حسين، شو الله يبارك على الشاب، هايله. وعندك ال gris، عندك ال marron، cappuccino، ما شاء الله. تاع الصابلي تاع 180. الصابلي تاع 180 خوتنا، هذا الله يبارك tissu كفاية منايا ما شاء الله. قال هذا قوه، الله يبارك. هذا قفيفه خوتنا، قفيفه راهي معروفة هذه، الله يبارك في المحفر. شحال درناها حسين؟ 170. 1 30، 1 30. هذا في العريض خوتنا 170 deux panneaux. deux panneaux. 170 deux panneaux، les couleurs غير الهبوب، غير الهبوب، غير الهبوب، ما شاء الله. الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. والبورتي. قوة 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 قوه، الله يبارك. قلنا 170. وعندنا في هذا الموديل في القضيفه كيما هكا محفره كذايا 1 mètre، 1 mètre شحال يدير حسين؟ 110، 110. هذا فيه 1 mètre، 1 mètre 110 خاوتنا، باش ما نغلطوش، باش نكونوا واضحين باذن الرحمن. هكا المشتري ها اللي عنده طاقة صغيرة كفاية منايا ما شاء الله، porte-balcon يدخل ويخرج ما شاء الله، يدير deux panneaux في الصغير احسن. 1 mètre، 1 mètre 110,000. تاع 100 رويشه. les panneaux ب 100. زوج les panneaux ب100,000. كاينه كذلك، كاينه كذلك. قوة قوه، الله يبارك، قوه، الله يبارك. ها ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. خوتنا تاع الكوزينة تاع البريق القصير فقط، شو الله يبارك، 50 في الوافيه، 50 في الوافي، الله يبارك. وافيه وافيه السلعة خوتنا، الله يبارك. والسومه في الخفيف، في الخفيف وفي النظيف ما شاء الله، في الخفيف وفي النظيف باذن الرحمن. 50 rideau كوزينه في القصير، rideau في القصير هذا كذلك 50، الطويل تاعو 70. مريقله باذن الرحمن، مريقله باذن الرحمن. السمانه هذه نجي، مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم خاوتنا من حداده لحداده. صحيت صحيت، الباش تاعو بالطبع الله يبارك، راح للموطار حسين، هاي الله يبارك. هذا مقسوم ولا rideau؟ هذا مخلط فيها. مخلط، صحيت صحيت. هذا سجولان حسين، هذا سجولان، الله يبارك ما شاء الله. هاي شحال حسين؟ قو الله، 50 في الطويل خاوتنا، 50 في الطويل ما شاء الله. سجولان 50 بال cachet تاعو كفاية يا حسين. قوة الله يبارك، قوة الله يبارك. 50 mille خاوتنا، مرحبا بكم، اللهم بلغنا رمضان خوتنا. 50,000 خوتنا، 50 mille، 50 mille. rideau قاض rideau لولا خوتنا، الله يبارك. rideau لولا تاع كوزينه 50,000 بال cachet، قاضي ماضي بالطبع، دي علق direct خوتنا، الله يبارك. قذيفة الهواء هذاك عاود خليه تاع 90 هذا. تاع 90,000 خوتنا، ال rideau قاذفة الهواء وحده 90,000. الله يبارك حسين، هذا يجي بالطبع، يجي بالطبع deux panneaux حسين، يجي بالطبع deux panneaux 90,000 حسين. les couleurs متوفرين ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك. قوة قوة، الله يبارك. deux panneaux يجي بالطبع بالطاقة خوتنا، هذا يجي style تركي مستف مستف. ال rideau حسين قد ما يتستف قد ما يولي شباب، bien plié احسن. الويده ما وريناش disponible رويشه. صحيت. تاع 250، تاع 240. صحيت. تاع 180، تاع الله يبارك، الله يبارك. كاين راشا 75. زوج ب 150. 150. كاين كاين. كبير وفي الصغير. كاين. صحيت. كوفيرتا فيرساتشي حسين، الله يبارك، الله يبارك. مريقله 150. 150. 150. كوفيرتا جديدة خوتنا في ال solde راهي ب 150 خوتنا، 150 mille. الله يبارك حسين، الله يبارك. كاينه منها حسين، كاينه منها خوتنا، الله يبارك ليك التحفار. 150 mille خوتنا، سلعه لوز، الله يبارك، سلعه لوز، الله يبارك ما شاء الله. 150 كوفيرتا في ال solde، الله يبارك، الله يبارك. رانا في البليده ولادي يعيش حي جواجله داخل marché نور خوتنا، داخل سوق النور. مرحبا بكم. اللي ما يعرفش يدير وزارة العرائس في المبصره وعندنا باذن الرحمن، يدير marché نور كذلك في المبص راهو عندنا باذن الرحمن. مرحبا بكم خوتنا. مرحبا بكم خاوتنا. 150 mille خاوتنا، 150. والله يبارك les couleurs تاعها حسين، هايلة هايلة ما شاء الله. 150، 150 mille خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله. بارك الله فيكم على الدعم كامل تقدموه لنا. تاع 160 تاع الورده خاوتنا، هاي كاينه منها، راه كاينه منها ال plaid 100,000 كاين منه. tapis تاع 230. tapis تاع 230 خاوتنا، صالون tapis 230 تاع الصالون، كاين غير صغير. ان شاء الله الصباح يدخل الكبير. صحيت صحيت خاوتنا، الصغير راهو disponible في المحل الاثنين الصباح باذن الرحمن. صحيت، غدوه ماناش خدامين حسين، غدوه ال repos تاع ال repos خاوتنا، غدوه ال repos تاع ال repos، غدوه رانا غالقين يوم الاحد، هذه سلعة كامل يوم الاثنين خوتنا. مرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع. تاع dix mille خوتنا ما بقاش قد اللي فات. Dernier arrivage، dernier arrivage خوتنا تاع 10,000، كاين منها خير كبير ما شاء الله. 10,000 خوتنا، 10,000، 10,000. ال plaid خوتنا، ال plaid هذا اللي ما داش يراطي حسين، ها يراطي يراطي، الله يبارك، يراطي اللي ما داش. راهو ب 200,000 خوتنا، حاجة la haute qualité في الاصلي حسين، هذا اصلي خوتنا، اصلي 100%، 100%، 210 240 في ال deux places، في الهبوب وفي الشبوب، راهو ب 200. Les motifs، les couleurs، شبوعي الله يبارك، شبوعي ما شاء الله. ايه طرشونه خوتنا تاع الكوزينه، ماشي طرشونه، هذه سربيته، هذه حسين، هذه سربيته خوتنا. زوج ب 20. زوج ب20، زوج ب20,000، زوج ب20، زوج ب20، زوج ب 20 خوتنا. السربيته خوتنا عندنا تاع 225، وعد وحده كبيرة وحده صغيره، وعندنا 170. هذه خوتنا في البامبو، نشف من الداخل ومن برا، 170,000. وهذه يا خوتنا جاية مرازيه وتنشف من الداخل ما شاء الله، راهي 225. حسين، ال live تاع اليوم واش نهديو لهم؟ هذه هذا احسن، هذا بوف، نهديو لكم بوف ما شاء الله، الله يبارك. اللي partager ال live تاع اليوم فيها هديه بوف، تجي تخير couleur اللي يليق بها ال chambre تاعها ولا الصالون. Bon هذا 100,000، فيكتوريا راهي ب 100,000 خاوتنا، plaid مريقل ما شاء الله، مريقل ما شاء الله. ارواحوا فتحوا لنا في تيسمسيلت، مرحبا بكم في تيسمسيلت، نحبكم في الله باذن الرحمن، باذن الرحمن نجو نحلوا في تيسمسيلت باذن الله. خوتنا قلنا 100,000، عندك هذه وعندك الفيكتوريا كذلك 100,000، 180 راهي كاينه منها تاع الوريده، تاع الوريده راهي كاينه منها 180. هذه في الخشيش خوتنا تاع 220، دخلت 220 راهي كاينه منها خوتنا. كرافط عندنا les choix حسين، الله يبارك، bébé، deux places، كفاية 5 pièces، عراسي كفاية منايا، عندنا les choix. مرحبا خوتنا، مرحبا بكم. بربر كاينه، كاينه البربر ما شاء الله. 180، 180. البوف قلنا راهو ب 100,000. الصلايه تاع 25 خوتنا راهي كاينه منها 4 ب 100 disponible. واش عندنا كذلك حسين؟ هذا واش كاين؟ هذا واش كاين pour le moment، هذا واش كاين pour le moment. رانا في البليده، ولادي يعيش حي جواجله داخل marché نور. ربي يحفظكم، بارطاجيو لنا ال live ال maximum، ربي يحفظكم باش نلحق كامل les clients تاعنا. بارك الله فيكم على الدعم سواء في اليوتيوب ولا في الفيسبوك. حبكم في الله. 58 ولاية سنونا بعد قليل. live تاع الاواني راه جاي بجديد، خير كبير، خير كبير ما شاء الله. استنونا بعد قليل، بارك الله فيكم. هذه كامل سلعة يوم الاثنين، غدوة رانا غالقين. ربي يحفظكم، حبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.